اهلا بكل متابعيني، رمضان كريم. النهارده بعد ما تتفرجي على الفيديو ده هتقدري تدمسي الفول في البيت بكل سهوله. نص كيلو فول مغسول، 3 معالق اكل فول مدشوش، 3 معالق اكل عدس مغسول، معلقه اكل كبيره صلصه، معلقه شاي سكر، نص معلقه صغيره بابريكا، نص معلقه صغيره كركم، تنتوفه معلقه ملح ليمون. هنحط حله على النار بنحط فيها 2 لتر ميه ونسيب الميه تغلي على النار عاليه. بنضيف عليها معلقه كبيره الصلصه وضفنا التوابل ومعلقه شاي سكر. هنقلبهم كويس. احنا عملنا كده ليه؟ لان احنا لما بنحط الفول وبنخلطه بالعدس والفول المدشوش ما ينفعش يتقلب، ولو حطينا التوابل في النص فهتبقى متركزه في مكان واحد. احنا بنعمل كده عشان يبقى كله مخلوط ببعضه. اول ما الميه تغلي هنضيفها في القدره، نحط فيها الفول. الفول ده احنا غاسلينه نقعينه بس نص ساعه على اساس نشيل منه الميه اللي بتنفخ، والعدس مش منقوع. وبنضيف عليه الفول المدشوش. الفول المدشوش ده للي ما يعرفوش ده الفول بتاع الطعميه. اول ما تغلي الميه هنضيفها عليه. دلوقتي الميه غليت اللي فيها الصلصه والتوابل. انا على فكره ضفت ملح الليمون على اساس انه ده الماده الحافظه عشان ما يقعد وقت طويل ما يحصلوش حاجه، وكمان عشان الفول ما يسودش تماما. هناخد بقى الميه دي ونضيفها على الفول والعدس والفول المدشوش. طبعا اللي ما عندوش دماسه يشتغل في حله مفيش منها مشكله. نحط ال2 لتر كلهم. احنا دلوقتي حطيناها على النار، حطينا تحتها شياطه لان الستانلس ستيل خفيف، ضروري بقى نكمرها بورقه الفويل. هنقفل عليها كده قفله كويسه، مش هنعري عليها غير بعد ساعتين. هو ممكن يقعد 6 ساعات، ممكن يقعد 5 ساعات. وطبعا احنا حاطين مولعينها على نار خالص زي الشمعه عشان يبقى مكمور، مش هيحتاج ميه تاني. كده الفول استوى. بصي بيتهرس بالشوكه بمنتهى السهوله، مفيش منه اي مشكله. انا شرحت لك كده كل حاجه بالتفصيل عن طريقه تدميس الفول. ما تنسيش تكتبي لي اقتراحاتك تحت في الكومنتات، ولو طالبه فيديوهات جديده اعملها لكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس يستفيدوا زي ما انا وانت استفدنا. اشوفك في الفيديو الجاي. باي باي.